السلام عليكم الدراري، تحية لكم كاملين، مرحبا بكم عند علمني اتقان. الله يسر لكم، الله يسهل لكم. بالنسبة للدراري المبتدئين الحريفيه، فبالنسبه للكوزينه الومنيوم حاول تخدم ب l'embout castré، l'embout castré، وحيد العود في les étagères، في الصنادق. فبالنسبه مثلا l'embout عندك الصندوق هو هذا، لا في 25 لا في type carré ديال 40، فحاول تخدم ب l'embout castré هنا. فكنلاحظ حتى انا الدراري كنشوف شي فيديوهات باقيين كيديروا l'embout هادي كيبان بلاستيك هنايا. الدراري راه 2026، هادي راه ما خدمة ما والو، هاد الخدمة ما خداماش الدراري، مع كل احتراماتي جميع الحريفيه. فبالنسبه للخوت مثلا كيكون عندك صندوق دراري، الصندوق خدمو بال V1 les étagères. الدراري راه صاحبي ما العود ما خدامش، العود في الكوزينة الدراري les étagères ما خدامش الدراري، العود في les étagères ودير لي ال corner من الداخل، بلاكار ديال بيت النعاس متفق معاك. فبالنسبه الصنادق ما خدامش الدراري العود. نصيحة لكم الدراري، خدم بال V1 ودير لها l'embout castré 45 و monter ال cadre ديالو، كيجي كلشي الومنيوم. وبالنسبة للصندوق حاول تغلف الصندوق كامل. علاش؟ باش يعطيك واحد الخدمة زوينه، خدمة نقية باش دير بها client. راه ملي انت كتكمل، بالاخص مثلا كتكون عندك شي client، راكم عارفين كيجيو عند الجيران ديالها، العائلة ديالها، كلشي كيبغي يشوف هذيك الكوزينه. ملي غيدخلوا يشوفوا هذيك الكوزينة تعجبهم، ضروري يقول لهم عطيوني النمرة ديال المعلم. راه كلشي ولا عارف دابا. راه مثلا هي ما ردتش البال les étagères ولا ما ردتش البال، يجي واحد يقول لها شد الخدمة هذه. الله يسر لاي واحد والله يسهل لكم، مع كل احترامات جميع الحريفيه. عطاكم النقط اللي مهمة باش تخدم مزيان وتشوف في الصنعة ديالك والمشروع ديالك. الله يسر لكم.